السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم وحلقة جديدة من حلقات اسماء الله الحسنى. اسماء الله الحسنى 99 اسما من احصاها دخل الجنة. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن اسم جديد من اسماء الله الحسنى، ومعنى اسم الله الجبار. الجبار يا اصحابي معناه هو الله الذي يجبر الضعيف وكل قلب منكسر، ويغني الفقير وييسر العسير، وهو أيضا القادر على الظالمين، فهو جبار للمظلومين وجبار على الظالمين. يعني ايه يا اصحابي؟ عارفين يا اصحابي لما ماما تيجي وتقول لكم قولوا كلمة حلوة لاخوكم اللي تعبان علشان تجبروا بخاطره، او تقول لكم قولوا كلمة حلوة لصاحبكم اللي ناجح علشان تجبروا بخاطره، او تقول لكم تعالوا لما ندي صدقة لحد فقير علشان نجبر بخاطره. ولله المثل الاعلى. الله سبحانه وتعالى هو العالم بحال عباده كلهم، هو عارف انت عندك ايه. لو انت مريض الله سبحانه وتعالى عالم بمرضك وهو القادر انه يخفف عنك. لو انت ضعيف وفي حد ظلمك الله سبحانه وتعالى عالم بضعفك وعالم بحزنك، والله سبحانه وتعالى هو القادر انه يجيب لك حقك. يعني لما بنشوف ان في ناس بتكون ظلمة وبيقتلوا الناس الضعيفة او بيؤذوهم او بياخدوا حقوقهم، كل دول الله سبحانه وتعالى جبار عليهم. هنا الله سبحانه وتعالى هينصر المظلوم اللي اتاخد حقه، وكمان هيكون جبار وقادر على الظالم اللي اخد حق المظلوم او اللي قتل حد بدون سبب. فالله سبحانه وتعالى هو الجبار، هو عالم بكل حال من أحوال عباده. الفقير الله سبحانه وتعالى عالم بحاله وقادر إن هو يغنيه. اللي عنده مشكلة أو عنده هم أو عنده حزن الله سبحانه وتعالى عالم بحاله وهو القادر إن هو ييسر له كل حاجة صعبة عنه، وكمان يشيل الحزن من عنده. الله سبحانه وتعالى بيحبنا قوي يا أصحابي. الله يوم القيامة يأخذ السماوات والأرض بيده ويقول أنا الجبار، أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ والصفة دي يا أصحابي ما ينفعش أبدا إننا نقولها على البشر، ما ينفعش نقول على حد إن هو جبار. الصفة دي لا تصلح إلا لله سبحانه وتعالى، هو الجبار. فالله هو القوي الذي يدافع عنا ويأخذ حقنا من الظالمين، هو الذي يجبر الكسر. فمهما كان في حد ظالم فالله سبحانه وتعالى قادر إن هو يوقفه عن الظلم ده، وقادر إن هو يجبر بخاطر كل المظلومين. أنا عاوزاكم يا أصحابي تتعلموا اسم الله الجبار وتحبوا ربنا أكتر، لأن ربنا سبحانه وتعالى هو العالم بحالنا. لو كان عندكم ايه، لو كنتوا زعلانين من ايه، فالله سبحانه وتعالى عالم بحالكم. لازم كده ندعي ربنا باسمه الجبار. اللهم يا جبار اجبر كسري، اللهم يا جبار اجبر ضعفي، اللهم يا جبار اجبر حزني. الله سبحانه وتعالى هيستجيب ان شاء الله. عاوزاكم يا أصحابي تتعلموا من اسم الله الجبار وتكونوا بين الناس جابرين للخواطر. لو لقيتوا حد حزين طبطبوا عليه وقولوله كلام يقويه، ولو لقيتوا حد تعبان برضو اجبروا بخاطره وواسوه وادعوله ان ربنا يشفيه، ولو لقيتوا حد محتاج مساعدة اجبروا بخاطره وساعدوه. وأول حد لازم تساعدوه هو بابا وماما. احنا لو عملنا كده حياتنا ان شاء الله هتكون سعيدة وهيكون كل الناس مبسوطين وبيساعدوا بعض. اتمنى يا اصحابي انكم تكونوا استفدتوا من اسم الله الجبار، وانكم تدعوا باسم الله الجبار وتكونوا جابرين للخواطر ان شاء الله. مين شاطر اتعلم اسم الله الجبار وهيكتب لي المعنى في التعليقات؟ اكتبوا لي في التعليقات علشان ان شاء الله اقول اسمكم مع الشطار. وما تنسوش انكم تعملوا لايك للفيديو وكمان تشاركوه مع اصحابكم الشطار.
واستنوني واسم جديد من أسماء الله الحسنى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.